الان نجو هاد ال cachet او la caisse، نصحح ليها الترجمة ديالها. OK، نديرو انه جا عندك شي client باغي يشري من عندك. ملي كيجي عندك شي client فقط كتضيف السلعة كما ترون، تضيف هاد السلعة وهاد السلعة. نحيدو هادي، صافي. نديرو مثلا كتجي هنا عندك التخفيض، هنا كتزيد التخفيض اما بالدرهم، غادي نقص ليه واحد 10 ريال او كما بغيتي. هنا كتورك كتزيد، هنا كذلك بغيت دير التخفيض بالثمن الإجمالي، هذا الثمن هذا بغيت نقص ليه واحد 30 ريال مثلا، هنا كتنقص ليه من الثمن ديال البضاعة اللي ياخذ من عندك. هنا كدير دوز الخلاص، كتورك عليها، هنا كيعطيك بعض الاختيارات. انا مخلص هذه ديال les variantes، هذه ديال اصحاب الحوانت. انا يقول لك مبلغ نيشان، يعني عطاك 21 درهم هاد السيد هذا، ولا عطاك مثلا 50 درهم. هنا 50 درهم يقول لك ترد لي الصرف espèces، خلص ب la carte. انت كتختار اش بيتي، تليفون، خلص بتليفون، خلص. وكاين ال crédit. ال crédit غنوريكم كيفاش ديروا ليه. هنا نديرو espèces، نقول خلصنا ب 25 درهم، عطانا 29 درهم، نديرو ورق صحيح. مني غتساليو غيقوم بالتسجيل. normalement كيعطيني واحد ال print بحال ticket. شوفو هنايا السلعة، إلا مشينا للمبيعات غتجيو غتلقاو هنا في ديال المبيعات غتلقاو هادشي، ها هو 21 درهم ال invoice print. normalement خص يعطيك واحد ticket هذا بحال ديال reçu بحال هذا، نشوفو entrer في ال print عندك. نديرو كلشي، اوا نحيدو هاد الدقيق، نديرو كوكا، نديرو 3 كوكا، واحد اتاي، نديرو دوز خلص. خلصني عطاني 100 درهم، رد لي 63 درهم، نديرو خلص. غنعاود نصحح هاديك. هادشي اللي كاين.